السلام عليكم خوتنا من حداده لحداده، نحييكم كامل، مرحبا بكم مع وزارة العرائس. خوتنا كالعادة والعوايد، خوتنا واش كاين جديد رانا نحط لكم. بارطاجيو لنا ال live ال maximum خوتنا باش نلحق كامل les clients تاعنا. رانا متواجدين في البليده، بليده ولاد يعيش، حي الجواجله، داخل marché نور خوتنا، داخل سوق النور. عندنا بزاف ما بديناش بالبالات حسين. اليوم عندنا بالات قوة تاع الكوفيرتا خوتنا. عندك الورده à côté، هذه تاع زوج ورده الحسين، الله يبارك ما شاء الله. فيها جديد خوتنا، فيها جديد، الله يبارك ما شاء الله. طلعوا لنا غير live فقط، j'aime commentaire فضلا وليس امرا خوتنا، نحبكم في الله. 58 ولاية. سلام ناس الخير، بارك الله فيكم خوتنا، مرحبا بكم في الوزارة، مرحبا بكم مع live جديد خوتنا، live جديد، بضاعة جديدة كذلك. الله يبارك، مرحبا بكم. بارطاجيو خوتنا، بارطاجي فاميلتك كفاية منايا يطلعوا معانا ونوري لكم كاع واش كاين جديد ما شاء الله. سلام سلام، مرحبا. نبداو بالورده خوتنا تاع البوكي، الورده تاع البوكي، الله يبارك ما شاء الله. راكم منورين بارك الله فيكم، بيكم رانا منورين خوتنا. هذه 160 mille، هذه تاع 160 الف خوتنا، هذه 160 mille. une balle جديدة خوتنا، les couleurs تاعها كاع ما شاء الله. عندك ال rose، عندك ال bleu، وعندك ال gris، وعندك les couleurs قوة، الله يبارك. مرحبا بك نجلا ان شاء الله، بارك الله فيكم خوتنا على الدعم كامل وقدموه لنا خوتنا. ال rose تاعها والبيج، ال rose تاعها والبيج خوتنا. هذه 160 mille خوتنا، 160، 160 mille خوتنا، 160. محفره ولا غير شابه شابه شابه، الله يبارك، الله يبارك ما شاء الله. مازالت الباج، هاي الباج تاعها خوتنا. الحاشية تاعها جاية بال marron، ال beige تاعها الحاشية تاعها بال marron خوتنا. اللي تبارطاجي لنا ال live هذا فيه هذه الكوفيرتا cadeau، ça y est مني داك نديكلاريو على لي اصحاب ال partage، ومني داك ما نديكلاريوش. l'essentiel فيها هذه cadeau ال live تاع اليوم. سلام معكم سارة، سارة من حراش، بارك الله فيكم، مرحبا بكم ناس الحراش، نحبكم في الله، نحبكم في الله، الله يبارك، ربي يوفقكم، بارك الله فيك. ربي يوفقكم خوتنا. بنانا راهي دخلت، راهي دخلت فيها 2 كيلو ورطل خوتنا، 2 كيلو ورطل. الزربيه تاع 200 خلاصت. بنانا dégradé بالطبع، الله يبارك ما شاء الله. 2 كيلو ورطل sans l'emballage خوتنا، نذكروا ونعاودوا باللي بلا l'emballage، بلا l'emballage ما شاء الله. 220 الف هكا حسين، 220 mille خوتنا sans l'emballage. وروح عماد راه شو، الله يبارك ما شاء الله. سلعة لوز خوتنا، الله يبارك. المحل وين؟ رانا في البليده ولاد يعيش، حي الجواجله، داخل marché نور خوتنا، داخل سوق النور، داخل سوق النور، الله يبارك ما شاء الله. سلام سلام، مرحبا بكم ناس الجلفه، نحبكم في الله، تحية كبيرة لكم ناس مديه، بليده، جزاير، كفاية، منايه، 58 ولاية، نحبكم في الله. هذيك تاع البوكي في 220 حسين، صحيت صحيت. دخلت هذه يا خوتنا تاع البوكي بصح في 2 كيلو ورطل، زوج ورطل دير 220 mille خوتنا، toujours دير 220 mille. الله يبارك، الله يبارك ما شاء الله، الله يبارك ما شاء الله. 220 خوتنا، 220. ها قوة، الله يبارك، قوة، الله يبارك. واش عندك جديد؟ دوك نشوفوا كاع واش كاين جديد. المهم دخلوا الكرافط هذوما كاع راهم disponibles، هذو كاع في جديد خوتنا، الله يبارك ما شاء الله، ربي يعاونكم، بارك الله فيكم ناس الجلفه، مرحبا بكم. 220 mille. البربر خوتنا 190 في ال deux places، 190. ديما top، بارك الله فيكم. سلام، عندكم les housses تاع الله يبارك ما شاء الله 190. دخل ال housse خاوتنا تاع deux places. تحية لكم من بليده، بارك الله فيكم ناس بليده، نحييكم، نحبوكم في الله ونحييكم كامل. هذا خوتنا une place et demie راهو متوفر، وال deux places كذلك هو متوفر. حسين في زوج راهو disponible. une place شحال درنا له حسين؟ 130 بالمخده صحيت. وال deux places 180 double face كذلك، double face كذلك. les couleurs اي une paire جديدة خوتنا، مرحبا بكم خوتنا تاع 170 ولا 220 خوتنا. هذه les dessins animés كاع كاين خوتنا، دير 170 الف، حاجة qualité خوتنا الله يبارك ما شاء الله، حاجة qualité، احسن وزارة في الجزائر. بارك الله فيكم ولا اروع، بارك الله فيك، ربي يحفظكم خوتنا، ديما متالقين، ربي يحفظكم خوتنا، ربي يحفظكم كامل. لولوكاتي 170. 220 mille خوتنا، 220، 220 mille. هذه في الخشين خوتنا، كي تجوا تشوفوا ال différence شو الله يبارك. هذه في الخشين 220 الف. عندك ستيبرمان، واش عندك كذلك؟ غير ستيبرمان، بقى غير ستيبرمان خوتنا في هذه. كاين بنتن، كاين بنتن سما غير pour filles، pour garçons. صحيت صحيت صحيت. ايه غدوه رانا حالين، غدوه رانا حالين من 9 للمغرب toujours خوتنا. هذه فيرساتشي الالوان تاعها كاع disponible، 2 كيلو ورطل. صحيت beige وال gris وال mauve. صحيت اول gris تاعها هايلة هايلة الله يبارك. toujours 2 كيلو ورطل 220 mille خوتنا، 2 كيلو ورطل. ها خوتنا les panneaux كاين، كاين les panneaux كاين جديد. صحيت ايه 3 pièces خوتنا 220 mille، فيه deux panneaux 1 متر 1 متر مع ال voile راهو ب 2 متر خوتنا. صحيت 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 صحيت. والبوردو كذلك 220 3 pièces حسين، 220 3 pièces خوتنا. deux panneaux ب 150، deux panneaux ب 150 في الصابلي خوتنا، 1 متر 1 متر. صحيت 1 متر 1 متر 150. والكابوتشينو كذلك الله يبارك ما شاء الله. صحيت صحيت. blanc cassé مازال الله يبارك. سومه ناقصه 30,000 ما شاء الله في الحاجة الله يبارك ما شاء الله. باذن الله كي تجوا تنقصوا، باذن الله كي تجوا الوزارة ناقص 40,000 50,000 normal في الحاجة باذن الرحمن، باذن الرحمن. مرحبا بكم خوتنا. ها خوتنا هذا الصابلي في 1.40 في العرض، 1.40 في ال panneau، côté gauche côté droite او فيه 82 خوتنا، يدير 180 ماشي 220، 280. صحيت يا ودي هايل هايل الله يبارك، هايل الله يبارك. صحيت خوتنا deux panneaux، صحيت مع ال rideau تاعهم 150 خوتنا، 150 mille شو الله يبارك تحفة. 150 3 pièces ب 150 pour enfants، 3 pièces ب 150. كاين جديد خوتنا، مرحبا بكم في الوزارة. هذا زوج ب 150، زوج ب 150، 80 الحبة وزوج ب 150. صحيت 80 الحبة زوج ب 150 خوتنا، 80 القطعة زوج ب 150. صحيت صحيت. الوريده خوتنا Toujours حاضره معانا، toujours اي حاضره. عندك هذه الورده وهذه الورده في الموديل هذايا يدير 250 الف، 2 متر 40. صح حسين؟ مريقله، فيه rose. حيت. وفيه ال gris. صحيت. وفيه هذه. بيج. بيج. هذا تاع العتبة خوتنا. هذا تاع العتبه. هذا تاع العتبه. شو العتبة تاعو تحتها chargé. كاينه هذه. وعندنا هذه الوريده، هذه الوريده تجيب القذيفه لتحتها. شوف بصح في زوج وردات هنا وزوج وردات هنا. شو الله يبارك ما شاء الله، 240، 250 فيه 2 متر 40 في العرض. صحيح. ال rideau خلاص، ال rideau راهو عندنا les choix فيه. Tapis خلاص، l'arrivage الاخر خوتنا، l'arrivage الاخر في ال tapis. يجي غدوه ان شاء الله جدا. صحيت. 1 متر 50 sur 2 متر 30، شحال درنا له حسين؟ 140. 1 متر 50 sur 2 متر 30، 140. شو الله يبارك. هذا ها شو هذه في 2 sur 3 دير 200 الف. ها جديده، شو ها هي ال défaut تاعها كيفاش. هذه ثانية، شو قوة الله يبارك، هايلة هايلة ما شاء الله. ها هذه هي غير هذو اللي les touches، شو 200 الف. كاينه حبيبات الكبيرة حسينه ما شاء الله. المهم l'arrivage الاخر حسينه، arrivage الاخر 140 الصغيره. وشنو هما حسين؟ ايه descendu اللي خاوتنا 3 pièces 100 mille. عندك هذا الموديل وهذا الموديل. الله يبارك ما شاء الله. وين المحل؟ في البليده ولاد يعيش حي جواجه دخل marché نور. زوج صغار وحده كبيره، 100 فقط، 100,000 فقط. العربي تاع ال marché مرحبا بك. ها شو الله يبارك ما شاء الله، trois pièces هي دوره خاوتنا. حسين بيع لهم بالحبه هذه، بيع لهم. الصغيرة هذه 90 رويش. صحيت. 90 في الحبه. صحيت. زوج ب 180. صحيت. وهذه الكبيرة 120. سما trois pièces ب 300. 300، 3 pièces. 3 pièces 300. تحب الحبة نبيعوا لك، ماشي مشكل كاع. على ال fauteuil ولا تجي على البونك. تجي، هما يحبوا هكاك حسين، يحبوا هكاك. مرحبا بكم خاوتنا. مخدة خاوتنا تاع 3 ب100,000، خير كبير خاوتنا. 3 ب100,000 في 35 للحبة. قوة قوة الله يبارك. سلعة لوز خاوتنا الله يبارك ما شاء الله. تطلع في البلاصة، تطلع في البلاص. Les couleurs كاين باينة. فاليزا دخلوا كاع الالوان. فاليزا les deux modèles عندنا حسين. تاع مليون 5 pièces disponibles، تاع مليون و100 5 pièces disponibles. صحيح. حبات مليون. 5 بمليون و5 بمليون و100. كي تجوا تشوفوا ال différence كذلك عندكم les choix في les couleurs، les couleurs كاين les choix. صحيح صحيح. وكاين ال gris وال noir. ما شاء الله. خمسة الواحد. Femme homme خاوتنا 800 mille. Sortie de bain les pompons 4800، jeté زوج ب50,000. مرحبا خاوتنا، مرحبا بكم. مخدة هذه زوج ب40، مخدة هذه في المطرح زوج ب40. Drap عندنا ال drap خلاص تاع une place et demie طاروا به الله يبارك ما شاء الله. Pour homme 480. السربيته كبيرة مع صغيرة عندنا حسين، السربيته عندنا les choix الله يبارك. الشوره اللي راهي دايرة حاله خاوتنا الله يبارك ما شاء الله. قوة قوة قوة. واحد اليومين ولا 3 ايام باذن الله يكونوا واجدين les panneaux حسين. نجيبوها هي ب les panneaux تاعها. صحيت. قوة خوتنا الله يبارك، والسعر تاعها باذن الرحمن في متناول الجميع. 320 mille خوتنا، 320 mille، 320 معمرين. غير مخده معمره لداخل دير 100,000 حسين. مقيومه واجدة promotion. قوة 320. عندنا les couleurs كاع blanc cassé، beige، cappuccino، ال marron وال rose وال noir وال bordeaux. Pour le moment هذا واش كاين، pour le moment هذا واش كاين. بارك الله فيكم خوتنا على الدعم كامل تقدموه لنا، ربي يحفظكم على الدعم اللي راكم تقدموه سواء في اليوتيوب ولا الفيسبوك. ربي يحفظكم، نحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله. جيبوا لنا الصوت للقرية بإذن الرحمن. ولا اروع. وزارة العرائس، صحيت، بارك الله فيك. ان شاء الله مرحبا بكم، والسلام عليكم ورحمة الله.